السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله خلاص راني في قوارب الموت، راح نحرق خلاص. راه البيت تاعي قرقجني بالوصفات تاعو، ما قديتش والله العظيم، عقلي راح بيطير، راني خايفة هنا في وسط المياه. تجيني الشمكة هشيشه تقتلني وتنتقم مني على الحوت كاع اللي درتو. شوف راه جاي مني بابا يعاونني. النجده المجاهد طلع وتهبط، انا قلبي دار. سيدتي العزيزة، ان شاء الله نتمنى لك التوفيق كامل في حياتك، parce que حنا خلاص ما حش نزيدكم ندير فيديوهات تاع وصفات، déjà ما حش نزيد تلاقوا كاع معايا. واخير نهار ان شاء الله يوصلكم هذا الفيديو، ولا ما وصلكمش هذا الفيديو ان شاء الله قولوا ان شاء الله نتلاقوا في ساعة الخير في الجنه. وما ادعوا لي بالرحمه. شحال من مرة حبيت تطلق، انا اللي ساعدتها. ونقول لكم اخر ان شاء الله فيديو من قوارب الموت، انا حنحرق وحدي، ما حبيتش نحرق مع الناس لهذه باش نحافظ على الكرامة تاعي اللي مازال ما فقدتهاش لحد الان. ان شاء الله الى اللقاء، دعوا لي بالرحمه.